أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أهلكنا فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستقر. إن المتقين في جنات في مقعد صدق بسم الله المتقين في جنات وعيون في مقعد صدق عند مليك مقتدر. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه المتقين في جنات ونهر. في مقعد
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها
صدق الله العظيم.